pointes ديال الشعر كاملين، وخلطوها مزيان باش يشرب الشعر مزيان ديالكم. وديك الساعة ديروا اما فوطه سخونة فوق راسكم، تكون فازقه بالماء سخون ومعصره سخونه، واما ال papier cellophane تلفوها وتخليوها. كل ما خليتيوها كله مزيان. واخا ديروها في الصباح وتغسلوها مور الغدا ما فيها باس، تخليوها 4 الساعات ما فيها باس، 5 الساعات، المهم على حسب اللي خليتوها نتوما وغسلوها. هذا ماسك ممتاز، ماسك هائل. طبيعي، ماسك طبيعي جدا من جميع المواد اللي فيه. ماسك زوين بزاف اللي الفوائد ديالو عديدة، واهمها هي تكثيف الشعر والتقويه ديال الزغبه ديال الشعر. يعني الشعر ديالكم كيرجع قوي، ولا كان الشعر قوي راه ما كتحد من التساقط ديال الشعر وكيتملأ الفراغات اللي عندنا في الشعر. هذه كما نقولوا لها قنبلة ديال ديال الشعر.